السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من برنامجنا جمهور الأهلي. طبعا لسه المباراة بتاعت الأهلي وصن داونز خلصانة من شوية. طبعا المباراة بالكربون، مباراة الأهلي وصن داونز أيام لاسارتي. كل اللي فرق إن احنا جبنا جون زيادة، هنا 5-2. طبعا احنا يعني بقالنا فترة كبيرة بنقول الفرقة دي مش نافعة، وادي النتيجة. من ايام لاسارتي لحد النهارده بنلعب بنفس الفرقه ونفس التشكيل. معرفش ليه، يعني مجلس الاداره يعني قاعد متخاذل ان هو يغير ال 11 لعيب. الناس اللي قالت راجل المختل ما بيفهمش حاجه مغير 11 لعيب، 3 4 سنين. ايه المشكله لما تغير ال 11 لعيب كلهم؟ مفيش حد يستاهل ان هو يلعب من ساعه لاسارتي لحد النهارده. يعني مفيش تغييرات جديده هلت على الفرقه غير 3 4. انما هي نفس الفرقه، هي نفس الناس اللي كانت بتلعب. الشناوي كرة متشاط عليه من 31 ياردة تخش جون. نفس كرة الوداد في نهائي المباراة بتاعت الوداد والأهلي. هي نفس الكرة بالظبط من 31 متر بتشط عليه وتخش جون. مفيش دفاع خالص. محمد عبد المنعم مش موجود النهارده. حمدي فتحي المباراة السابعة ولا الثامنة على التوالي، سايب المباراة بيتخانق مع الحكم. ايلي جانج المباراة السابعة او الثامنة، خارج نطاق الخدمة. محمد هاني كذلك. علي معلول كذلك. يعني انت مستني ايه؟ انت حضرتك مستني ايه؟ يعني انت كل شويه تطلع لي ايام لاسارتي، مشيت لي لاسارتي عشان 5-1. طب انت عملت ايه في الفرقه؟ يعني ايه التطوير اللي انت عملته في الفرقه علشان خاطر كل مره تمشي لي مدرب او مدير فني؟ يعني دلوقتي هتطلع تقول لي مشي كولر؟ مش عارف، يعني انا مش قادر افهم ايه الكلام. يعني مش عارف. وبعدين في حاجة يعني كشفت بقى، يعني الاكتشاف المفاجأة ان راجل كولر راجل مهاجم. يعني انت بتلعب جايب واحد مهاجم وبيلعب هجوم. فالفرقة اتعرت خالص. كل الناس اللي كانت بتيجي كانت بتلعب دفاعي، وكانت بتلعب مباريات دفاعية. لما جيت لعبت الهجوم، لا انت فيه هجوم ولا انت فيه دفاع. يعني احنا جبنا كل الطرق بتاعت العالم في التدريب. يعني جبنا المدرب اللي بيلعب بصورة دفاعية، وجبنا المدرب اللي بيلعب بصورة هجومية. ولا ده نافع ولا ده نافع. يبقى الفكرة فين؟ يبقى الغلط فين؟ يبقى الغلط فين يا جماعة؟ يعني ما تنرفزوناش وما تحرقوش دمنا اكتر من كده. يبقى الغلط في اللعيبة. يعني انت عندك اللعيبة لا عارفة تنفذ هجوميا ولا عارفة تنفذ دفاعيا. يبقى ايه الكلام؟ يعني يبقى ايه الغلط فين؟ الغلط في الفرقة. الغلط في الفرقة. محمد الشناوي ك يعني راجل كابتن فريق. ما ينفعش كابتن فريق. للاسف يعني ما ينفعش كابتن فريق. انت قبل محمد الشناوي كان مين؟ كان حسام غالي. حسام غالي كان بيعمل ايه في نص الملعب؟ وكان بيكلم اللعيبه ازاي؟ ده ما فيش حتى، يعني الشناوي ما فيش حتى كلام بينه وبين المدافعين خالص. خالص مفيش كلام بينهم من المدافعين. مفيش يطلع دافع. مفيش خلي بالك من ده. مفيش خالص كلام بينهم وبين بعض. يعني فرقه سان داونز لعبت بالدفاع الكوتشينه من كل حته. ومحمد عبد المنعم النهارده يعني من أسوأ مبارياته. والراجل واحد لواحد، والراجل بيلف بيه وبيدور بيه وبيجيب الجون. يعني من أسوأ مبارياته. والغرور اللي هو فيه ده مش هينفعه. يعني الطرق اللي هو بيعملها والترقيص. انت بترقص على ايه يا محمد عبد المنعم؟ انت خسران. انت خسران 4 وخسران وعايز ترجع للمباراة وبترقصني. ترقص ايه؟ يعني انت يعني ما فيش دم للدرجه دي؟ اللعيب ما عندكش دم للدرجه دي ان انت ترقص وسط ما انت خسران 4-3 ولا خسران 4-2؟ في ايه يعني؟ يعني ايه قله الادب دي؟ وايه الناس اللي ما عندهاش دم دي؟
هو احنا يعني مستحملين القرف ده ومستحملين اللي انتوا بتعملوه ده عشان انت تيجي ترقصني بكل غرور؟ ادي دخل فيك خمسه. ايه استفدت انا ايه بقى كراجل جمهور قاعد بتفرج وبيتحرق دمي عشان انت ترقص قدام منطقه الجزاء؟ فيعني استهتار، معرفش يعني. مش قادر اعرف ايه يعني اللي حصل ده، ولا يعني لحد دلوقتي الواحد مش مستوعب اللي حصل. بيرسي تاو اللي احنا بنقول عليه ان هو يعني وحش، كان احسن الوحشين النهارده. رقص ودخل وجاب جون. محمد شريف جاب جون. بس يعني انت عمال بتجيب في جوان ودفاعك صفر وخط وسطك صفر. اليو ديانج وحمدي فتحي خلاص، يعني خلاص كده هم انهاروا كده ومش ناويين يرجعوا تاني في حالتهم الطبيعيه. خلص الكلام، ما لهاش حل تاني. يبقى الحل بقى ان احنا نطوي الصفحه بتاعت يعني يعني ما انا مش عايز موضوع نغمه نطوي الصفحه ونشوف المطوشه اللي بعديها. لا يعني احنا مش عايزين، كفايه بقى من ايام لاسارتي. كفايه ان احنا نطوي الصفحه ونشوف اللي بعده والكلام ده. لا يعني يعني فكروا بقى بجد، يعني مجلس الاداره يفكر بقى بطريقه تانية خالص. يعني وقع دوري الابطال ده، يعني ما تكملوش. ايه المشكله؟ ايه المشكله يعني؟ يعني ايه المشكله؟ انت يعني انت هتفضل مكمل بالفرقه الكحيانه دي؟ يعني انت ايه ماشي على العكاز وبتكمل؟ يعني ما ينفعش ان انت تفضل بالطريقه دي. لازم تغير. خلاص تغيير جذري. تغيير جذري. 11 لعيب جداد، لازم تغير تغيير جذري في الفرقه علشان خلاص الفرقه خلاص انهارت انهارت. طبعا في حاجه تانية، ان احنا بنتكلم كده ايه يعني يعني في خمس ست حاجات يعني المفروض يتعملوا علشان يعني انت تقدر ان انت تنافس بعد كده وتقدر ان انت تبقى ند بعد كده. الحاجه بقى المهمه كمان قوي، طبعا يعني فرقه سان داونز بتلعب بجمهور جنوب افريقيا كله. يعني يعني جنوب افريقيا يعني اللي هو يعني البلد نفسها كلها داخل الملعب. داخل الملعب. يعني حاشدين جمهور مش طبيعي. حاشدين جمهور لحد البيبان الحديد. الناس قافله عليهم بالعافيه. طبعا احنا الكلام ده استحاله ان احنا نقدر نعمله هنا. حتى لو الاهلي قال لك الدخول بالمجان والجمهور تخش، طبعا الحوارات الامنيه والحوارات اللي انتوا عارفينها، والاتحاد الكره الزباله ووزير الرياضه الازبل والناس الحقيره دي كلها هتوقف الدنيا. مش هتقدر ان انت تدخل 80,000 ولا زي ما هم عاملين كده. انت مش هتقدر تعمل الكلام ده هنا. فانت يعني اللي زاد وغطى ان انت كمان يعني بتتحارب كمان من الجمهور. مش هتعرف تدخل جمهور زي ما كده فرقة سان داونز بتلعب قصادك بجنوب افريقيا كلها. فانت هنا علشان تقدر ان انت تغلب فرقة زي دي، انت عايز بتلعب بمصر كلها برضو زي ما هي لعبت بجنوب افريقيا كلها. ما يعني انت بتلعب قدام قصاد جنوب افريقيا كلها، مش بتلعب قدام سان داونز بس. فانت من حقك ان انت تلعب قدامها بمصر كلها. يعني اذا كانت جنوب افريقيا فيها معرفش كام مليون، احنا ما شاء الله 100 مليون وفي منهم 80 مليون اهلاوي. يعني ال 80 مليون دول ممكن يعني يقف 80 الف منهم جوه الملعب والباقي بره الملعب. يعني ما مش هتقدروا ان انتوا تعدوهم من كتر الجماهير. فيعني انا مش عارف لحد امتى هنفضل في الحالة دي. يعني بنتحارب من هنا وبنتحارب من هنا وبنتحارب من هنا، ويجي يقول لك عقوبة كهرباء قبل الماتش، ويجي يأثر على اللعيبة نفسيا. فيعني انا مش عارف هنلاقيها منين ولا منين. هنلاقيها من الفرقة ولا هنلاقيها من اتحاد الكورة ولا هنلاقيها من وزير الرياضة؟ ولا احنا يعني نقفل بقى الحوارات دي ونقعد كده نتفرج الاهلي كسب كسب خسر خسر خلاص؟ ولا ايه؟ مش عارف. يعني مش قادر افهم او مش قادر يعني الواحد يقول حاجة يعني. بس يعني في المحصلة في النهاية ان احنا محتاجين التغيير. يعني الكلام ده الناس المذيعين والناس اللي بتطلع على السوشيال ميديا والناس اللي بتطلع على قنوات بتاعت اليوتيوبر والبلوجر والكلام ده كله
بيطلع يصبر الناس ويقول لا يعني لسه في امل، ولا لسه في. انا مش عايز يعني قصة لسه في امل دي. انا مش عايز قصة لسه في امل. اذا كان حضراتكم عايزين يعني فعلا انتوا اهلاويه وبتخافوا على الاهلي وبتخافوا على روح الفانيلا الحمراء، دي مش روح الفانيلا الحمراء، ولا دي روح الاهلي، ولا دول اللعيبه اللي احنا اتعودنا ان هي تقاتل لاخر المباراه. انت يعني بتيجي في المباراه كنت 3-2، مش قادر تقف على رجلك وتكمل وتتعادل ويخش فيك الرابع. يعني انت مش قادر تقف على رجلك وتقاتل وتصمم ان انت تجيب مفيش التصميم ده مفيش، والحماس مفيش اي حاجة. عملت تبديلات في الشوط الثاني. قفشه بيبعت تمريرات، بس مفيش، الناس تايهة. احمد عبد القادر برضو شاط شوطة وشكرا على كده اختفى. يعني مفيش اي جديد في الموضوع، والكلام ده احنا قلناه. وكنت عامل قبل كده بوستر يعني لحلقة سابقة من حلقتين ثلاثة. قلت يا ريت طاهر محمد طاهر وعلي معلول يفضلوا على نفس المستوى. وللأسف الشديد النهاردة وقعوا تاني للأسف يعني. كانت المباراة بتاعت القطن اللي هي قبل مباراة المقاولين. وللأسف الشديد يعني اللعيبة بقت بتمشي على سطر وتسيب سطر زي ما أنا قلت بالظبط. كلام السطر وتسيب سطر ده ما ينفعش مع فرقة بتنافس على بطولة، وفرقة بتنافس على بطولات، وفرقة بقالها من 1907 يعني كل سنة بتاخد على الأقل بطولة ولا اتنين. ما ينفعش ان هي تقعد 5 6 سنين بنفس السكواد من ايام مباراة لاسارتي، ويحصل معاها نفس اللي حصل مع لاسارتي تاني بعد 5 سنين. ده ما ينفعش، ده يعني ما يرضيش ربنا وما يرضيش جمهور الاهلي ان انا اقعد 5 سنين مش عارف ان انا اكسب سان داونز، ويرجع بعد كده سان داونز يكسبني تاني على ارضه تاني 5-2. فيعني ايه يعني عقدة يعني ولا ايه بالظبط، ولا انا مش عارف يعني. من امتى الاهلي بيحصل معاه كده، ومن امتى الاهلي بيتاخد بالخمسة في 4 5 سنين. عمرها ما حصلت. ومجلس الإدارة يتحمل الموضوع ده، ويتحمل ان هو يغير لي ال 11 لعيبة، يجيب لي 11 لعيبة جداد، 11 لعيبة يخافوا على الفرقة، يخافوا على الفانيلا اللي هم لابسينها، يبقوا مقاتلين في الملعب. ما عندناش مشكلة ان احنا نلعب بالناشئين، ولعبنا بيهم قبل كده يعني وعرفنا 3 4 منهم ينفع ان هم يلعبوا. مفيش مشكلة ان الشناوي يقعد وعلي لطفي يلعب. مفيش مشكلة ان يعني عندنا خالد عبد الفتاح يلعب مكان محمد هاني. ما احنا جايبينه ليه؟ ما اعرفش ليه كولر يعني. ما هو الراجل برضو معذور يعني يا جماعة. يعني انت بتلعب قدام فرقة سان داونز، والراجل عايز يلعب بالاساسيين. ما هو انت برضو يعني تخاف ان انت تلعب بحد من البودلة، يقول لك انت عكيت وانت مش عارف ايه وبتاع. فالراجل برضو يعني هيعمل ايه يعني دي القماشه اللي عنده، ودي اللعيبه الاساسيه اللي هي يعني اللي بتمشي على سطر وتسيب سطر. ما انت يعني ما انت معذور برضو ان يعني لعيبه شبه كده ما تقدرش ان انت تلعب بيها كلها. يعني هتلعب هتفضي الفرقه كلها وتلعب بيها كده مره واحده. خصوصا ان انت كنت عايز تعمل مباراة قدام الصن داونز كويسة، وادي خلاص المباراة راحت وتقريبا يعني شبه دوري الابطال خلاص يعني السنة دي ما تحطوش امل فيه. فاحنا يعني بنأمل يعني ان مجلس الاداره يحاول ان هو يغير الفرقه دي. يعني سيبك بقى من الموضوع ان احنا هنكمل ولو للاسف الشديد يعني ان انت لو كملت وصعدت خلاص الموضوع هيتنسى، والموضوع هيبقى كأن لم يكن. وتيجي في الاخر خالص في ماتش يقابلك حد جامد في النهائي، مش هتاخد برضه دوري الابطال. ونرجع نقول اصل ده بيظلمنا وده بيعملنا وده بيخلينا وده بيساوينا. طب ما احنا يعني نعمل اللي علينا الاول،
ونغير الوحش والحاجات اللعيبه اللي بقى لها 5 سنين من ايام لاسارتي بتلعب دي تتغير، ويجاب ناس يعني سوبر تلعب. ايه المشكله؟ يعني ايه المشكله؟ مفيش خالص ناس سوبر تلعب في الدوري المصري. طلع لي الناشئين نصبر عليهم سنة ولا 2 ولا 3، بس نبقى خلاص عرفنا ان احنا بنغير. يعني انت كابتن خطيب، انت